نسيت هذيك الهضرة ديال المراة كانت كتصرف عليك والدريات كيخلصوا عليك. نفترضوا انها بصح، واش المراة غتخلص على شي واحد غير هكاك؟ الا هو عنده شي حاجة spéciale. مادام انه هاد العيالات كانوا كيخلصوا عليا وكيصرفوا عليا، مادام ان عندي في شي حاجة spéciale، شي خدمة كنقدمها لهم. واخا هادشي ماشي بصح، logiquement فكر بالعقل، المراة بيمكنلهاش تكون مكلخه لدرجة انها غتخلص على واحد الراجل غير هكاك، الا هو كاين شي حاجه، الا هو داك الراجل فيه شي حاجة اللي كتخليه انها دير على ودو، دير على ودو، دير على ودو. يعني dans les deux sens، échec et mat، échec et mat. واخا القضية ماشي بصح اللي كنخلص. المهم ما عندكمش منين تشدوني.